ايه اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا جماعة الخير اللي راكم جايين قدوة، مرحبا بكم. هذه الخريطات اللي عندنا 208 HDi مازوت يا ولا ال i10 الاخرى وراها صح. كاينه هذه وكاينه هذه، سبيقه ما فيهاش، فيها raccord هنا في الباب هذا، وقدوه راهي عندنا هذه ميكانيك 20 على 20 يا شيخ. برا شوف اللي انت وعدو. عندنا l'Ibiza هذه فيها حزام soubassement 2012، فيها نقراتها من تاع الفروه هذو وزينه مليحة هايلة، ميكانيك 10 على 10. هذه ثاني الميكانيك 10 على 10، هذه فيها حزام سطحه و capot وال malle، ما فيهمش سبيقه. هذه سبيقه ما فيهاش تقريب كاع، تقريب ما فيهاش، ما خلاف واحد ال raccord في الباب هذا، والفروه فيها هنا الفروه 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 يضرب الفروه. الميكانيك اللي محتاجها في النقل الحضاري ولا في الاخر مرحبا به. عندنا هذه 208، هذه في المازوت في ال HDi حيه وخلاص، في ال 1.6 ال HDi اللي راك جاي قدوة، اللي راك جاينا غدوه مرحبا بك. هذو راهم عندنا، هذو اليوم عندنا السيبر 5 essence gaz راها عندنا ثاني بال toit، راهي عندنا هذه مرحبا بكم. عندنا هذه ها هي ويناه صح. الاسوام نقول لكم بهجور ما تجو صح. كاين هذه عطاو 77 والبيع 85. كاينين هذو زوج، عندنا زوج منهم، واحدة بالغاز وواحدة بلا غاز، الاخرى بال l'écrou DVD الزقايق الندبات كل فيها 25 25. هذه 35 فيها المساعدة، هذه 50 مليون، 55 مليون، 125 125 135. وعندي Symbol 95 مليون، عندي Symbol 2010 فيها ثاني زي شوية peinture على برا بالغاز la toute ب 95 مليون. اللي مهتم بالامر يجينا على هذا ال matériel اللي عندنا. سمحونا رانا شوية ماناش طايقين. هذا الخريطات اللي كاين، مرحبا بالجميع والسلام عليكم.